عيط لي واحد تاعنا algérien من وهران je crois، جا عندي مسكين، ça fait plaisir. جاني، راني راح نتلاقى به دروك. فاهم؟ هيا ça fait plaisir زعما شغل ريحة البلاد، هيا شغل راني هاك البلاد ضرب دورة. هيا راني فرحان لك، فاهم؟ بلاصة اللي ديما منها وين راني رايح، la station، sorry، تاع البيش تاع المترو، كاين مشية زعما نقولك جبدة، ماشي جبدة زعما مشية. ايوا هو كيعيط لي بالعش بزاف، قال لي لحقت راني عند la station. هذا ما كان، راني بارطاجيت معكم كاع المشي. هاو ايه سلام، صافي لاباس؟ سلامات. ماشي انت اللي راني راح نتلاقى بك؟ لا. واش راك؟ لا لا، خير تاع accent في Alger. انا غير Alger. سبحان الله، والله اللي عيط لي واحد algérien قال لي شوفي مع من راني، شوفي. تلاقيت مع algérien. شوفي مع من راني، مع منانوك شيكورا ولا لندن، الله يحفظك. لا. والله bien، الحمد والله غير ça fait plaisir. الناس الجزائري تحس l'accent. استنى كوبي ندير في معاك. La Pointe، على بالك ساكن في La Pointe. والله ندير معاك تصويره، ما عليه. الله يحفظك العزيز الغالي، والله غير شفت التصويره ديالك قلت والله غير أنا هنايا بريكس العزيز، الله ندير معاك التصويره. الحمد لله تخلطت على خير يعني. رانا نتصور. هكا في بريكس باش نبان. اه في بريكس طاح نظرة. نظرة، الله يحفظك، الله يحفظك. بعدين ماشي live، راني ندير فيديو، راك فاهم، تحسب رانا في البلاد. ها يا السيد اللي قلت لكم كنت تلاقى معها ولا صايب تلاقينا، راك فاهم. هذاك رايح نتلاقى به عند المترو، يعني مشي حتى يهضر معايا واحد algérien، انا حتى هو قلت له انت اللي انت ماشي انت، هيا l'accent هذا من الغرب من وهران، وهذاك اللي يهضر معايا accent algérien، قلت له ماشي انت، بعد قال لي لا، اسمع غير هكذا عقلني. قلت له يا c'est vrai تاع accent algérien، والاخر اللي عيط لي يهضر تاع الغرب وهو من وهران. هيا من بعد راه داني داك الشيء les Algériens حاكمك بريكستون. قال لي شربوا قهوه، قلت له هذا السيد راه يقارع فيه، راه وصل له كل شيء، وبعد تلاقيت به جبته معايا. سيد. الناموس هذا، هي راهي مخلطه، كنت تمشي تحسب راك في l'Angleterre، وبعد تلقى شي عشرة. انا تقول انا كاع ما خرجت من البلاد، بعدين يفتح عليك موسى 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 موسى. موسى ديمبيلي. اه موسى ديمبيلي، فهمت عليك؟ هيا صايد تقول صح راني في البلاد، غير زعما تنقعت شويه، زعما تطورت. عاودك. والو. اما كنت تعيش هنا بزاف توحش الجبل، parce que الجبل داخله في la nostalgie تاع البلاد، كندويرك ماشي هنا تعيا بالنقا والنظام.